يبدو أن القرار الأخير للحكومة الأردنية برفع أسعار المحروقات مجددا مع نهاية الشهر الحالي، والذي نتج عنه أزمة على محطات المحروقات قد أدى إلى تنشيط وتفعيل خاصية أو بعض خواص الحراك الشعبي مجددا. فمنصات التواصل الاجتماعي المحلية حفلت بالدعوات بعد مقاطعة الدجاج لارتفاع أسعاره إلى مبادرات تقاطع استعمال السيارات بعد ارتفاع أسعار المحروقات. الحملة الإلكترونية على الأقل التي راجت خلال الساعات القليلة الماضية بعنوان صف وطفيها، والمقصود هو الرد على الحكومة بوضع السيارات الخاصة في الشارع العام وعدم تحريكها وإطفاء ماتوراتها احتجاجا على رفع أسعار المحروقات. الانطباع يزيد عموما بأن الضائقة الاقتصادية تضغط على الأعصاب الحيوية ليس للحكومة الأردنية فقط، ولكن للرأي العام، وبعض النوافذ الإلكترونية على منصات التواصل أعادت التأشير على مشاهد جزئية بعضها مستعار من حملة سابقة بعنوان صف وطفيها، وبعضه الآخر يستعير مشاهد من الماضي في سياق تحريضي. الخطاب الذي أدلت به الحكومة وهي تشرح زيادة بنسبة كبيرة على أسعار المحروقات تقررت أمس الأول استفزت مشاعر الأردنيين، خصوصا وأن الموظفة المسؤولة عن اللجنة تسعير المحروقات انتقدت الشارع الأردني والمواطنين عموما تحت عنوان عدم تقديرهم للظروف العامة، وتحت عنوان التأكيد مجددا على أن أسعار المحروقات في الأردن هي الأرخص قياسا بغالبية تلك الدول. تلك التصريحات لم تكن واضحة الملامح، وحتى بالنسبة لمتحدثين وناطقين مقربين من الرواية الرسمية للأحداث مثل الناشط الإلكتروني مجدي قبالين، أسباب صمت وزارة الطاقة عن شرح آلية وطريقة تسعير المحروقات ليست مفيدة إطلاقا. فالمطلوب حسب القبالين هو أن تتحدث وزارة الطاقة بالتفاصيل للرأي العام، خصوصا وأن الانطباع الذي يروجه خبراء محروقات خارج الصف الرسمي هو أن أسعار المحروقات هي الأعلى في العالم الآن أردنيا. الأهم هو أن الشارع عاد للجدال في قضية كان يفترض أن ينساها الجميع، وهي مسألة آلية وتقنية التسعير الغامض لأسعار المحروقات. فقد زادت أسعار لتر البنزين والديزل بشكل لافت هذه المرة في موجة رفع هي الأعلى على مستوى أسعار المشتقات النفطية، وغابت التوضيحات والتبريرات الحكومية المقنعة، وشعر الأردنيون عموما بأن الحكومة تستفزهم. هذا وكان العاهل الأردني الملك عبد الله الثاني محظوظا بلقاء الرئيس الأمريكي جو بايدن للمرة الثانية خلال وقت قصير، وشهدت اجتماعات الملك حفاوة وإشادات من القيادات الأمريكية بالعلاقات المشتركة والدور الذي يلعبه الأردن. ورغم ذلك وجه الملك انتقادات لافتة للإدارة الأمريكية قبل أن يغادر أراضيها، ونبه الملك إلى أن الزعماء العرب يشعرون أن أمريكا تدير ظهرها لهم، وأن الدور الروسي كان مهما للأمن الوطني الأردني ولا يمكن الاستغناء عنه، لأنه ضمن التهدئة على الحدود مع سوريا، وعاد التذكير بأن دون حل القضية الفلسطينية ستعود المخاطر أكبر. المقابلة التي يجراها الملك في البرنامج العسكري الذي ينتجه معهد هوفر بجامعة ستانفورد ويقدمه الجنرال المتقاعد هيربرت ماكماستر كانت حافلة بالرسائل المباشرة والمشفرة للإدارة الأمريكية، وأظهر أن الزيارة الملكية كانت أكثر من مباحثات لتعزيز العلاقات الأردنية الأمريكية وبحث حزم المساعدات. والواضح أن العاهل الأردني يحاول أن يلعب دور الوسيط ما بين زعماء عرب والرئيس بايدن لكسر الجليد في العلاقات التي سادت منذ توليه الرئاسة في البيت الأبيض، وتجنبه التواصل المباشر والاتصال مع بلدان كان قد وضع فيتو عليها ووصفها قبل وصوله إلى سدة الرئاسة بأنها منبوذة. العتاب والانتقادات التي طرحها الملك في المقابلة التلفزيونية فسرت على أنها خلافات تتعمق خاصة بعد الحرب الروسية الأوكرانية وتعمد زعماء عرب السير بخلاف الرؤية والمقاربة الأمريكية للأزمة. ولهذا كان حديث السفير الأمريكي في عمان هنري وستر كأنه محاولة لترقيع العيوب التي طفت على سطح العلاقات. فيقول وستر: العلاقة الأمريكية الأردنية كانت قوية واستمرت قوية، وهي الآن أقوى من أي وقت مضى. وتابع: مصلحة أمريكا أن يكون الأردن قويا ليس عسكريا ولكن اقتصاديا أيضا، ويحسم الموقف بالتأكيد قطعا لن يكون ضعف الأردن من مصلحة الولايات المتحدة. وفي المقابلة التلفزيونية محطات من الضروري التوقف عندها وبحث تداعياتها، وربما أهمها
والإشارة إلى أن الوجود الروسي في جنوب سوريا كان يشكل مصدرا للتهدئة، وهذا الفراغ بعد الانسحاب الروسي سيملأه الإيرانيون ووكلائهم، وهو ما قد يتسبب بتصعيد محتمل على الحدود الأردنية السورية. وفي الأشهر الماضية شهدت الحدود تصعيدا بعدما اعتبر الأردن أن قيادات عسكرية سورية بشراكة وتعاون منظم وممنهج مع ميليشيات إيرانية تخوض حرب الكبتاغون ضدها، وهو ما اقتضى تغيير قواعد الاشتباك عسكريا واستخدام القوة. حرب المخدرات أصبحت تشكل تحديا وخطرا إذا ما اقترنت بتنظيمات يعتبرها الأردن إرهابية، وبناء على ذلك ترى عمان أن الغياب الروسي يضر بأمنها الوطني سواء اتفقت معها واشنطن بذلك أو خالفتها. القضية الثانية التي يثيرها الملك أن زعماء العرب لن ينتظروا بعد اليوم واشنطن لتقدم لهم الحلول، لهذا يشير إلى أنه بحث مع قادة عرب إيجاد حلول للمشاكل التي يعاني منها الإقليم وتحمل عبئها الثقيل بدل الذهاب إلى الولايات المتحدة لحل القضايا العالقة. طرح هذا الكلام في هذا التوقيت مهم، فهو لي ذراع للإدارة الأمريكية التي تريد تحشيد الجميع خلفها في صراعها مع روسيا، وبالتأكيد واشنطن لن تفلح في حشد التأييد لمواقفها إذا كانت تغلق أبوابها في وجه حلفائها بذرائع مختلفة. والملك الأردني يعرف أن هذا هو أوان التحرك لضرب أحجار الدومينو الصامدة داخل المؤسسة السياسية الأمريكية، والتي لديها تابوهات سياسية تريد تطبيقها على مسطرتها في العلاقات والسياسة الخارجية. يعطي الملك دولة الإمارات كمثال على العلاقات غير العادلة التي تمارسها أمريكا، وفي ظل التصريحات تعود للواجهة العلاقة مع ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان، والذي تصر إدارة بايدن على تجنب التواصل معه، وكذلك الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي. الانزعاج السعودي واضح ولا يحتاج تفسيرا، وولي العهد الحاكم الفعلي للسعودية في حديثه إلى مجلة أتلانتيك الأمريكية أكد أنه لا يهتم بما يفهمه الرئيس الأمريكي عنه، مذكرا أن الأمر يرجع له للاهتمام بمصالح أمريكا، وفي ذلك مكاسرة سياسية غير مباشرة وتهديد مبطن. ويبدو الأمر أكثر جلاء حين يقول للإدارة الأمريكية ليس لديكم الحق في التدخل في شؤوننا الداخلية، لا توجد ثوابت في السياسة فالمصالح زاجرة آمرة، ورئيس بايدن سيبدأ جولة هذا الشهر يتوقع أن يقفز خلالها على الكثير من الخطوط التي التزم بها، وأولها اللقاء بولي العهد السعودي، وربما يكون اللقاء جماعيا على هامش مجلس التعاون الخليجي، وهو ما فعله الرئيس السابق دونالد ترامب. ومن الاحتمالات التي يعمل عليها الأردن ترتيب قمة مصغرة تجمع بعض الزعماء العرب، وفي مقدمتهم الرئيس الإماراتي محمد بن زايد والأمير بن سلمان والرئيس المصري، والمرجح أن يضم رئيس الوزراء العراقي مصطفى الكاظمي، وإن استطاع الملك إعادة عملية السلام إلى الواجهة سيكون رئيس السلطة الفلسطينية محمود عباس معهم. القضية أو الملف الثالث الذي يشير إليه الملك في حديثه القضية الفلسطينية، وهو يرى أن التقدم في العلاقات التطبيعية بين دول عربية وإسرائيلية وإن تقدمت خطوتين فإنها تتراجع خطوتين وتلحق الضرر بالمصالح الأمريكية ما لم تجد حلا عادلا.